اخوان او واحد الهوته ياك، كاينه 94 متر في الطابق السفلي، 88 متر، 88 88. باقي تواجد 4 ديال الطوابق. تبارك الله ما شاء الله. شوف لي خويا، شوف لي خويا الباب ديال الدخلة ياك. لا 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 لا، تبارك الله ما شاء الله. نتلاقاو في الطابق الاول. تبارك الله ما شاء الله، لأحسن وأروع شقة في المملكة المغربية. تحية المقاول الفنان اللي عطانا هاد ال finition آخر فتشطيب. Immeuble R+3، كل طابق عندك شقة، المساحة 88 متر، عندك 3 ديال الغرف، صالون séjour وجوج ديال الحمامات و la cuisine. تبارك الله ما شاء الله، اللي جات équipée وجات كبيرة. تفضل يا مولاي. كنلقاو الصالون قدامنا، en face مع الدخلة كنلقاو الحمام الرئيسي على اليسار. شوف تبع الفيديو وغادي نوريك جميع الغرف، وغادي نوريك المطبخ اختي ياك، وغادي نوريك حتى الفرصاده من برا. وتفضلوا معايا وتتبع معايا الفيديو باش تعرف الثمن واش هوته او ماشي هوته، وشوف لي ال finition وشوف لي الخدمة. كما شفنا الدروج ياك، الباب ديال الشقة هو هذا ديال تركيا blindé. تبارك الله ما شاء الله، صراحة خدمة نقية. غنبداو ان شاء الله على اليمين ان شاء الله باذن الله. صراحة اخر finition في مدينة حد السوالم، جات قريبه لجميع المرافق العمومية. على اليمين كنلقاو غرفة ديال الوليدات. صراحة خدمة نقية من داك الصبر ديال الخيال. عند الشرجم ديالك كيشوفوا la cour بال placard ديالو. عندك الليد القبص simple. صراحة خدمة نقية. كنلقاو واحد السريجم بلاصة TV اللي مضوي على ال séjour. كنلقاو séjour. صراحة خدمة نقية. والثمن اخوان بالنسبة للطابق الارضي 58 مليون، والطابق الاول او الثاني 62 مليون، والطابق الثالث 60 مليون وقابل للتفاوض. كما شفنا ال séjour en face مع ال TV. كنلقاو la cuisine تبارك الله ما شاء الله، اللي فيها جوج ديال الالوان. عندك بلاصة ال machine à laver وبلاصه الماكينة ديال الماعن. عندك الكاسري وحتى الفران والبلاصه الثلاجة. طبيعة الحال كما شفنا la cuisine. غادي نمشيو نشوفو ال suite parentale اللي جات عامرة تبارك الله ما شاء الله بالبلاكار والباركو وحتى الحمام. وغادي نوريكم la façade من برا حتى هي مخدومة مزيان. الدوش عنده السرير ديالو كيشوف la cour. كنشوفوا la cour باش تشوفوا ديالو. وعاد غادي نوريك مدينة هاد السوالم. تبارك الله ما شاء الله، صراحة خدمة نقية، الواجهة مراكشية، يعني الشمس مولاي. الغرفة الثالثة، حتى هي بالباركو ديالها. كيف ما شفنا جميع الغرف، المطبخ، غادي نمشيو للصالون اللي جا كبير تبارك الله ما شاء الله. صراحة خدمة نقية. الصالون تو فيه الصباغ ديال الخيال، بلاص تيفي. صراحة ما شاء الله الصالون جا كبير، المساحة 88 متر، ابتداء من 58 مليون وقابل للتفاوض. الحمام الرئيسي اللي جاب الفاسك والمراية ديالو، كنلقاو الرشاش، شي حاجة لي qualité، جليسة ال plafond. اخوان غادي نمشي نوريكم la façade من برا، نتلاقاو، الله يعاونكم.